الزعلوك المغربي غني عن التعريف، معروف في المغرب. دخلوا شوفوا معنا طريقته والمكونات ديالو. ايه مكوناته؟ مكوناته يدخلوا على الفيديو. ايوه سر بقى. شفتوا بقى يا جماعه، والله يا جماعه انا دوقته قبل كده منها، جميل جدا، قريب من المسقعه بتاعتنا. دخلوا شوفوا. المصريين يجربوا الاكل المغربي، والمغاربه ايه يجربوا الايه؟ يجربوا الاكل المصري. والله العظيم نشوف هي اتعودت جزء كبير قوي انها تاكل اكل مغربي. خشوا على الفيديو عشان تعرفوا الاكل المصري. خشوا عشان تعرفوا ايه الاكلات المصريه والمغربيه. السلام عليكم ورحمه الله، اخباركم كي دايرين؟ انا كنهضر بالمغربيه وراجلي كيهضر ازيكم عاملين ايه؟ مرحبا. بالمصريه. اليوم غنديروا لكم بعدا كنشكر كاع الناس اللي دخلت معنا واشتركت معنا في القناه يوميات عادل السعديه، الله يجازيكم بالخير وشكرا. وهذا المضمون فيكم. واليوم غندير لكم الزعلوك المغربي. الزعلوك المغربي غني عن التعريف. انا ما اعرفوش بقى. كتسمعوا مين اللي زعلوا بقى؟ زعلوك. كتسمعوا الزعلوك المغربي يعني غني عن التعريف. غني التعريف لمين؟ المغاربه. حتى طب لا لا المغاربه الثانيين كيعرفوا. المصري ما يعرفوش. في ناس كتعرفوا كثير، كتعرفوا بزاف. المصريين يعرفوا؟ المصريين تقدر في. طيب نشوف الزعلوك ده، مين اللي زعلوا؟ طيب الناس اللي سافروا للمغرب عارفين الزعلوك المغربي. ماشي ورينا. مكون من ايه بقى؟ مكون من الدنجال. يعني تطلع اكله عندنا واحنا ما نعرفش. الدنجال ترجم بالمصريه الدنجال. بتنجان. وعندنا مطيشه. بتنجان رقمي يا جماعه. ومطيشه. طماطم. وعندنا العطريه، عندنا الكمون. وعندنا الملحه. وعندنا كمون وملح. والثوم. ثوم مبشور. وعندنا تحميره. وزيت. والزيت. التحميره. البابريكا. ايوه شفت بقى انا فاكرها ازاي؟ ايوه التحميره هي البابريكا يا الحامض. الليمون. الحامض هو الليمون. استني ما ترجم بس لازم الفاصل. الحامض. ايوه الحامض هو الليمون. وعندنا الخل. وعندنا الحامض مصير. انا غنوريكم الحامض المصير. مصير يعني مكلل. غنقطعوا الدنجال هكا. هو فيه بزاف ديال الطرق. والله يا جماعه شكلها مصريين، دي شكلها زي المسقعه بتاعتنا. ايوه كلام المكونات دي. في ناس كيشويو الدنجال، وفي ناس كيقليوه، وفي ناس كيديروا بهذه الطريقه. الطريقه اسهل طريقه، انا درت لكم اسهل طريقه ممكن تعملوا بها الزعلوك المغربي. هذه الطريقه سهله. غنقطعوا الحاجه الدنجال ديالنا والطماطيشه ونرجعوا معكم. اتقطعت البتنجان اهو، اتقطع الطماطم ماشي، وشويه هترجع تاني. هذه اسهل طريقه ممكن ديري بها قلنا الزعلوك ديال الزعلوك المغربي. لا ما غنحطوا الطماطم هي الاولى، انا اسفه، عشان الطماطم ملي كنحطوا طماطم هي الاولى كتعطينا تنزل الماء ديالها. ترجم يا حاج الميه ديالها. يعني انتم ما بتحمروش البتنجان؟ ما بتحمروش البتنجان؟ لا الطريقه دي سهله والله. الطريقه دي بتعملوها عندكم يعني؟ ايوه. كانت عندك طنجره الضغط بالسرعه دلوقتي مش هتحتاج زيت. انا علاش حطيت فيها طنجره صغيره عشان يعني بسرعه يستوي زي طنجره الضغط. حطينا الدنجال ديالنا كله، وغادي نحطوا العطريه ديالنا. العطريه ديالنا هي البهارات. العطريه اللي هي التوابل يا جماعه، التوابل او الحاجات اللي بتتحط على ايه؟ على ده توم مفروم. ده توم مفروم تقريبا 1 2 معالق صغار. كيحتاج هو الثوم المفروم. 1 المعلقه ديال كمون. ملح. احنا غندوقوا ماشي غادي ذوقوا مش مهم، بس بحب اقلد اللهجه بتاعتها. ندير 1 نص معلقه ديال بابريكا يا جماعه، مش عاوزينها كثيره. نجيب
ده ليمون يا جماعه مخللاه. ده ليمون بصوا الليمون مخللاه. اسمه ايه بقى؟ بيسموه ايه؟ الحامض مصير. حامض مصير يعني حادق، يعني مخلل. حامض اللي هو الليمون، مصير يعني ايه؟ حادق. مخلل يعني مخلل. مخلل شي حادق يعني مخلل. تقطعيها هكا على تقطع حته صغيره من الليمونه الكبيره. الليمون جايباه ليمون كبير يا جماعه، جايباه من السوق، لقيته بالصدفه. ليمونه كده قد الاربع 5 ليمونات بتوعنا، راح جايبه منه شويه ومخليهم. شايفين كي كيولي معسل. تحطوا الزيت. حط الزيت نص ما بين زيت الزيت ديال العود وزيت المائده. جيبوا الغطاء. شفتوا الطريقه؟ ما كنديروا لا ما كنديروش عليه فيه الميه ابدا. هو من نفسه هيسوي نفسه. ايوه، وكنغطوا ونوطوا على تحطي ايه بعد كده بقى؟ فيش بصل ولا فلفل بقى؟ لا ما فيش لا بصل ولا فلفل، وكنغطوا عليه ونخلوه حتى هذا ونرجعوا معكم تدبل معانا ويستوي معانا هذا، يطيب معانا البتنجان ونرجعوا معكم. احنا بعد ما وجد معانا الزعلوك، احنا ما درنا فيه لا ما لا حتى شي حاجه. شايفين كله تهرس مع بعضياته او تزعلك. هذه كتسمى الزعلوك حيت كله مزعلك. كله مزعلك. هذاك الشيء علاش حنا كنسموه يعني مزعلك يعني ايه بقى؟ يعني مخلوط مع بعض. يعني مخلوط مع بعض. كلمه مزعلوك يعني مخلوط مع بعض. يعني مزعلك. احنا كنقولوا لها اللي كتكون يا جماعه اللهجه بتختلف اللي كتكون مخلطه مع بعضيها تكون مزعلكه. هذاك الشيء علاش جات كلمه الزعلوك، جات من الزعليكه. نروحوا نحطوا واحد الربطه ديال القزبر ومعدنوس. كزبره وبقدونس بيسموه معدونس مش بقدونس. نسموه القزبر والبقدونس. كزبره ومعدونس. نحطوا شويه ديال الخل كما قلنا، واحد تقريبا معلقه. كيجي واحد طيبه حادق او حامض. عشان دي مقبلات يعتبر. مقبلات كتسموها. الواحد كده في وسط الاكل يعني معروف عندنا في المغرب. قريبه من يعني مسقعه شويه مع الزعلوك. معروف عندنا في المغرب، ولكن هو خاصو يكون ينشف من الميه، ما كيبقاش فيه. بس المسقعه عندنا بتحط لها بصل. لا احنا ما بنحطوش بصل. فلفل بس بصل وفلفل كفيف. احنا ما بنحطوش بصل. كده طلعي بقى كده استوى. كده خلاص الزعلوك تزعلك معانا. طريقه سهله، احسن ما تقليه ولا ممكن تغمس بيه عادي. تغمسي بيه بالخبز بالعيش. هي هذه الزعلوك ديال المغرب. بلاتو نديروا لي واحد. لا عايز قرن فلفل. لا عايز قرن فلفل. هو ده الزعلوك ديال المغرب. الطريقه ديال الزعلوك ديال المغرب. ان شاء الله تكون عجبتكم هذه الطريقه وتجربوها. انا كنقول من غير المغاربه اللي بغاو يجربوها راه سهله وما غتندموش انكم جربتوها. وان شاء الله تدخلوا ديروا لنا اشتراكات في القناه يوميات عادل والسعديه. وكنشكر كاع الناس اللي دخلت معنا. نعمل لكم اكله جديده مغربي. اكله جديده ولا اكله مصريه؟ ما انا عملت لكم اكله مصريه. انا راه بعمل محاشي، بعرف اعمل محاشي كله غنوريه لكم في القناه، وانتم تحكموا عليا واش مزيان ولا ما مزيانش. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.